بطولة الكباش اللبناني مكملة، وهالمرة على الشمال. كل المشتركين رجال ونساء من عكار، المنية، الضنية، طرابلس، زغرتا، بشرقي، كورة والبترون، بيلاقونا السبت 21 تموز على ملعب بلدية عبدة عكار ابتداء من الساعة 3 بعد الظهر، تنعرف مين بطل وبطلة الشمال بالكباش. كونوا كتار، الفرصة للعالمية مفتوحة مجانا.